هو ده السر اللي يخلي ريحتها مفحفحه وجايب اخر الشارع. عاوزين تعملوا كبده اسكندراني زي بتاعه المحلات وعربيات الكبده بالظبط، فالفيديو دي ليكم، بس ما تنسوش تشتركوا ولايكوا وشير لو عجبكم الفيديو. حاجه انا ببدا بيها هي الدقه بتاعه الكبده: 10 فصوص من الثوم، واربع حبات من الفلفل الرومي، وقرنين من الفلفل الحار، توابل: معلقه صغيره من الكمون والفلفل الاسود والكزبره والملح، وبديل جوز الطيب حبهان وورق لورا مطحونين، وافرمهم كويس جدا زي ما انتم شايفين كده. خلونا متفقين ان الكبده ما بتتغسلش. ده كيلو من الكبده قطعتها شرايح كده وهي متجمده، وبعد كده بحطها في مصفى وتصفي كل السوائل اللي جواها، وبعد كده بنزل بنص الدقه اللي احنا عاملينها وبقلبهم كويس جدا. ممكن نشتغل في الكبده على طول او نسيبها تتبل شويه زي ما انتم حابين. بس سخنه بننزل بربع فنجان من الزيت ومعلقتين من السمنه البلدي، ويا سلام لو ليا يعني هتكون عظمه. ضروري النار تكون عاليه والسمنه والزيت مقدوحين كويس جدا، وبننزل بيه باقي الدقه، واول ما ريحتهم بتطلع احنا بننزل بالكبده. الكبده ما بتاخدش نار، احنا بس بنشوحها على نار عاليه ونقلبها لحد ما لونها يتغير زي ما انتم شايفين كده. بعد كده بنزل بفلفل رومي مقطعاه شرايح كده، وبالهنا والشفا. شايفين الجمال؟ مفيش احسن من كده. تعملوا بقى سندوتشات في فينو او في بلدي زي ما انتم حابين، وما تنسوش عصره الليمون وشويه الطحينه وميه السلطه اللي احنا عملناها مع بعض في حته تانية. بتمنى من قلبي تجربوها، واشوفكم على خير في فيديو جديد، ومع السلامه.